يا حزين فقدك هدم كل حيلي، ولا انا ولا انا ولا انا ولا انا الدهر ولي يا من قلبي، انا ولا انا ولي ولا انا. ولك خويا يا ابو عباس لا حي انحسب بعدك، ولا انا ولا انا انحسب ميت يا خويا بهالدنيا يا يابا يا ابوي. بعد لسان حال ولاد عباس الوحيد وبنياته الخمسة خصوصا الصغيرة بنين، شقلوا لابوهم ابوي انا نومة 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 ابوي يا حزين، مو وقت الرحيل ولا وقت نومه، ابونا راح منه وظلت رسومه، عمامه واخوته ونته مهضومه، انا مهضومه بعد صغير بنا وهذا مو يومه يا ابوي. انا يا بعد صغير. ولشفاء مرضانا ومرضاكم، ولتعجيل في فرج المولى صاحب العصر والزمان، قبولا للأعمال، لدفع البلاء والوباء عنا وعنكم وعن شيعة أمير المؤمنين في مشارق الأرض ومغاربها. الثالثة بأرفع أصواتكم. نعم، إلى روح من اجتمعنا من أجله، المرحوم الشاب حازم علي أبو عباس الفنوني رحمة الله تعالى عليه، نهدي له ثواب الفاتحة لطفا مع ذكر الصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا ومقتدانا والشفيع ذنوبنا يا أبي الزهراء محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين واللعن الدائم على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي وابن مولاي يا ابن رسول الله سيدي، يا ليتنا كنا معكم وفي خدمتكم فنفوز يا ماما والله. اقول انا كيف السبيل وقد شطت بنا الدار يا اخويا. انا يا كيف السبيل وقد شطت بنا الدار، أم كيف أصبر والأحباب قد ساروا. خويا يا ابن أمي، يا أنا يوجعني قلب الله ولا عايد يا ويلي يا أبويا. أنا يا خويا يا ابن أمي يا صاحبي، آخ يا ابن عمي، أنا يوجعني قلبي يوجعني قلبي يا ويلي يا أبا يا ماما يا أبو. أنا يا ومنزل الأمس أضحى بعد ساكنه مستوحشا حين غابت عنه أقماره. يا خويا يا خواني يا ربعي يا عمامي، أنا مر علي يا يابه، مر علي يا أيام ويأتي علينا العيد إخواني، لكن أي عيد هذا على الفاقد الشباب. أويلي يا أبويا. أنا يا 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 أبويا يا يابا، مر علي يا إخواني يا ربعي يوم العيد، أنا مر علي يا أبويا أخ يا أبويا. أنا مر علي يوم العيد يا أبويا، مر علي وهاي الخوانة وربعه. والكم خويا لا تقطعون بيا، لا تقطعون بيا ابويا، لا تقطعون بيا، انا من اخوكم يا الولد، لا تقطعون بيا يا ابويا. انا يا ما كان احسننا والدار تجمعنا، والشمل متصل والعيش مدراره. يا ابويا، يا اخ يا اخويا، انا طريت قلبي يا اخويا. انا يا ساكنين بقلب اينما رحلوا، وراحلين بقلب اينما ساروا. يا خويا خويا يا ابن امي يا يابا، انا وش على جسمك على لساني يا اخويا الاخو. أنا يا ليت الغراب الذي نادى بفرقتنا عار من الريش لا تحويه أوكاره. أنا بعد النعيم بعدنا عن منازلنا، وبعد أحبائنا شطات بنا الدار. أبويا يا أبويا، أنا يا وبعد أحبائنا يا شطات بنا الدار. اسمع زينب قالت الخوانها، شايف هاي الأخت الحنونة تفقد الأخو، هاي البنيات اللي فقد للأبو. والله اخبروني الشباب قالوا ابو عباس عنده 5 بنيات وعبوس وحيدي. والله دعونا نخلط العبرات بالعبرات. العزاء لكم يا آل محمد. اسمع بالله زينب ايش حاجة خوانها. يا ليت نضيعهم يا يابه ضيعاهم، اش كثر خوان قلب ضيعاهم. اي والله ابويا يا وللمقبرة الحادي خذاهم. عون عون يا يابا عون الكون ساعة قابلهم ابويا يا ابو. بعد يا زينب ايش قالت عزيزة الحسين؟ انا يا لات خويا مني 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 ما ابكي هواي على الماشيين مني يا ويلي يا ابو. شايف هذا يفقد له عزيز من بعد عزيز. انا ابكي هواي على الماشيين مني مني يا مني ثقيل فراكم للقاع هدني بويا يا هدني. انا الليل ما يمر يزيد وني يا ويلي يا ويلي يا انا الليل الليل ايش ما يمر يزيد وني يا يابا يا العيون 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 خويا يا ابن ام صوركم بالدرب قدام العيون. انا العيون وردناهم ويانا ولا يبعدون ويا يا ابو. انا يا هي هاي وانتهت. لا يا اخويا انا يا العمر من دونكم العمر من دونكم نقضيه بشلون بشلون بشلون. خلصان روحي خلصان روح الله ولحايد بويا يا ابا يا ابو. يا ابن امي غالين انا غالين غالين انا ما ينسى قلبنا الحيل. غالين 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 عشرتنا قضاها بطبة البين بجية البين. انا البين عليهم تدمع وما تبطل العين بويا يا عيلي يا ابويا. سعد الله قلبك يا العقيلة زينب. هالشعر هذا الطيب أحمد الفريجي يوصف هذا المنظر. يقول بعد كل من بينا فاقد اخوه ومكسور قلبه على اخوانه وعلى اعزازه. انا يا خويا ما ظلت عيون ما ظلت عيون ما ظلت عيون ما ظلت عيون يا ابن امي انا من البت ما ظلت عيون يا ابوي. انا يسهون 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 انا نحزن عليهم عمر يسهون. وبعد خويا خويا انا ما غير اللون ما غير اللون وعلى حالف يا ابن امي ما غير اللون. انا ما غير اللون ثوب الحزن ما غير اللون يا ابوي. يا ابن امي انا ردنا يتانون خواني، يا هل ردنا يتانون خوان مشوا ردنا يتانون. يا ويلي يا يابا يا يابا انا ردنا يا يتانون يا ردنا يا ردنا يا ردنا يا ردنا يتانون يا خواني يا ربع المشوردنا يا يتانون. عظم الله أجوركم إخواني أحبابي سادتي مشايخي بمن فقدتم بفقيدكم الراحل المرحوم الشاب حازم علي أبو عباس الفنوني، وواسي إخوانا إحسان وحسن ومقداد وصادق وحسين، كذلك كل أولاد عمه، كل أعمامه وربعه وخواله كذلك وجيرانه وكل من متأثر بالشاب حازم. كذلك أذكر أطفاله، الطفل الصغير عباس وأخياته، لا سيما الطفل الصغير المدلل على قلب الحازم، ألا وهي بنين. نعم بنين الطفلة الصغيرة. كذلك أذكر المرحوم عم المرحوم جبار سليم والمرحوم العقيد جبار سلطان، بما أنه اليوم أربعينيته حسب ما أبلغوني الإخوان وأنا بخدمتكم خالي. لعم شنقل للحازم أو شنقل للعم جبار وجبار سلطان، أويلي يا أبويا يسمعون عمامك وربعك وأخوتك يا أبو عباس يا حازم. الزماط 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 يا ابو عبيس، الزماط الزماط الاخو الصاحب زماط الهلا لو صار الزماط يا ابويا. يا حازم يا ما يا عيني يا ابويا. الزماط اللي زمايا الاخ زماط الهلا لو صار الزماط الزماط، والخيمة كبيرة وطولة ذراع وطولة ذراع. خويا يا مان يا حازم يا مان وطولك ماكو بالدار الدار. يا حازم خويا يا ابو عبيس، بنين تريد ابوها تريد ابوها يا ابا يا ابويا. انا يا مان يا مان ولك حازم وانت ماكو بالدار، وخبرك للصبر ما ظل المتاع يا ويلي يا ابوي. يا ابو عبيد فرقتك كسرة الروح. هاي الربعة والخوانة، يلا هذا البيت الطو حقه اليوم يوم الوفا ويا حازم. يا ابو عبيس فرقتك كسرة الروح، لو كسرت عظمه يتجبر بساعة يا ويلي يا ابوي. ضيم الدنيا والمرض، ضيم الدنيا خونا ابن عمنا صاحبنا، ضيم الدنيا خون كان لاقي السفن وقت الهوى تعتازل. اش راح حازم يا ابن امي؟ انا يا احسان ويا حسن، احسان ويا حسن، يقولون دارت بي دنياي، اللي يشيل الراس ما تطم القاع يا ابوي. ومقداد ويا صادق، ومقداد ويا صادق ويا متيه المحنة وما مش عيون، الدمع ما خلى شاهد والنشد ضاع يا ويلي يا ابو. انا يا وحسين، وحسين اخياك ولا عنده واهيس حيل مخنوق، اشتعل بالقلب حزن شلون لو شاغ. ولك حازم حازم يا عزيز امي يا عزيز ابوي، والاخويا اندهرنا الله ولا عايد يا يابا يا ابوي. خويا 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 خويا. وهاي الربعة ما اريد ابخص حقكم يا شباب، يلا وين الربعة؟ انا يا صي علي بصوت، صي على حازم خويا يا صاحبنا، يا المعدل يا الحنين يا ابو عبيس يا ما عين يا ابو خويا. لرسمك الشاعر احمد الفريجي واسيكم خالي، لرسمك اشتاقت يا الاخ روح لرسمك، بخيالي وقمت اصورنك، ولك حويز بخويا يا ابو عبيس يا الحنين يا ابو. انا لرسمك اشتاقت يا الصاحب يا الاخ روحي، لرسمك بخيالي وقمت اصورنك، ورسمك انا لرسمك يا حازم عاين عالصور وانظر بصورتك، لرسمك بحزن مكتوب ويعزون بيا بيا. يا يابا يا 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 ابويا حازم حازم مشتاق لك، مشتاق لك يا ماي العيون يا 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 ابو. انا يا مشتاق لك يا ماي العيون. بعد لسان حال والدته اذا موجودين، بعد هذا الولد من يروح شو يسوي بحال امه وحال ابوه؟ خويا يا ولا انا ولا انا ولا انا يا حازم فقدك هدم كل حيلي. يا حازم فقدك هدم كل حيلي، ولا انا ولا انا ولا انا. ولا انا الدهر وليا يا ابن قلبي، انا ولا انا وليا ولا انا، ولك خويا يا ابو عباس لا حي انحسب بعدك ولا انا، ولا انا انحسب ميت يا خويا بهالدنيا يا يابا يا ابوي. بعد لسان حال وليد عباس الوحيد وبنياته الخمسة خصوصا الصغيرة بنين، شقلوا لابوهم ابوي انا نومه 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 ابوي يا حازم مو وقت الرحيل ولا وقت نومه، ابونا راح منه وظلت رسومه، امامه واخوته ونته مهضومه، انا مهضومه بعد صغير بنا وهذا مو يومه يا ابوي. انا يا بعد صغير اخونا ابن عمنا صاحبنا وهذا مو يومه. يلا وين الجنازة الراحة وبحازم؟ وين الراحة وبحازم ابو عباس؟ ارد لهم وش قال قلبك من خليت خد على التراب واهلت علي التراب ورديت من دونه. يا اخوك يا دفان يا دفان يا دفان يا دفان ريب خلش محازم اخوي القلب ابيض يشبه الجمار، ولك يا دفان ريض تدري بي صار، من جدب الالهام استعان بي النار، وانه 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 يا خوته يا ربعه، وانه وانه علي يستاهل الزين، وانه وانه علي يستاهل الزين، وانه يا ربعه لحد ما تعمي العين يا ابوي. انا يا لسان حال والده والد، انا ابني ابن وصاحبي يا فتشة عيوني، حازم يا سباح قلبه وتجوت وعوني، ولك بويا يا الولد فدوى دار لك نزلوا حطوني، انا بمجانب بالنعش للنجف زتوني بويا يا ابوي. هنا اخوان حسان واخوته شو يقولون؟ اخونا حياته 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 بعد صغير حازم، اويلي على شبابك، بعد صغير حازم والكم خويا ما عايش حياته، بعد صغير ابو عبيس ما عايش حياته، اولانا للي بنفسه ومشتهاته، اريد يظل اريد يظل يم ابنه وبناته، اريد يظل يم ابنه وبناته، مش انا لطب شادر وفاته، موش انا الاضوب جادر وفتى خويا مجبل علينا العيد يا حازم. خويا انا جانا العيد وشدتنا شده. كذلك أذكر المرحوم عمه جبار سليم، كذلك العقيد جبار سلطان، اليوم أربعينيته رحمة الله تعالى عليه. خويا مضرب شي على جبار، خويا جبار سلطان يا حازم. يا اخواني يا اخواني يا تشوت يا مايل بعيني يا اخو. يا رمضان خويا خلص وجانا العيد ومجبلين على العيد. خويا العيد جاء او شدتنا شده او كم غالي على الترب خد حازم يا خويا. خويا جبار انا بروح وجعكم ما تعدى، كون تموت روحه وبلشة تهدى يا ربعي يا ابويا. جانا العيد يا اهل المحنة وخلي بيوتكم يا بعدهن يا عزاز القلب والله انتحرنا موت الخذاكم رات اخذنا يا يابا يا ابويا. خويا العيد جو بيوتنا تشوله، موتك كسرنا يا حازم ولعب جوله، انا عمله فرقتك سوت لي هاي وصاير بكينا بكينا عليك سوله يا ويلي يا وصاير بكينا يا عليك سوله سوله. يلا خل ودع الحازم ودع لابو عباس وتبارى ويا الذمه وقل له اخويا سامحني يا اخويا، اخوي وصاحبي وابن عمي، خافني يوم من الايام قصرت وياك، ابرينا الذمه يا اخويا. يلا شباب ودع لخيك وراي ختمه وتصديقه وما اطيل اكثر. شنو ادعى الحازم؟ اقول يا خويا خويا يا خوي حازم خويا انا رده نايم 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 ابو عبيس بقبره وما له رده. اي والله بعد ما تشوفك العين يا اخويا، طلعها من قلبك كلمة الخويا وارتاح. وين الفاقد اخيا وين الفاقد صاحبه، صيح علي خويا حازم نايم اخونا بقبره وما له رده. انا ولا خويا تراب النجف سود له خده. انا شنه النفع بالبيت بعد يا الخل عيني. دوم رمدان. يلخل عيني دوم رمدا. يلخل عيني دوم رمدا. خويا وضحكنا يا حازم بعد شيعود قعدتنا وضحكنا، ولك يا صاحب الدمع ما لايقنا. يا يابا يا ابو انا يا خويا الدمع ما لايقنا. يا جن قصرت يا بنيته هاي الطفلة الصغيرة أكيد المدللة على قلب الحازم اللي بعدهم مقتبل العمر والطفولة لا تعي شيء من الدنيا. أرد أواسيك يا أبويا بهذا البيت، أرد أختم بعد بيت الدعاء، خلص وقتي بعد ما عندي شيء أقوله. شوف هاي البنية بالله شو تقول لها لأبوها؟ تقول لأبوها، تقول لأبويا بويا حازم بويا بعد شيعود قعدتنا يا بويا، وادعى صاحبك وادعى لاخوك حازم بعد شيعود قعدتنا وضحكنا، بويا الدمع ما لايقنا. بويا يا بويا بويا كيف رجعنا وزيل همنا، ويا نلقى مثلك يلمعنا. بويا يا بويا بويا دمعات ولك بويا يقولوا اللي بسك بتشي بسك بتشي كاف دمعات، بسك بتشي ما يرجع المات. يا ابويا انا ما يدرون بويا وعلى ما يدرون اخلص الليل لوعات وابويا لوعات، وعالصور قاضيها صفنات. يا حازم يا ابويا انا يا وعالصور قاضيها صفنات. يا ابويا خويا يا خويا انا مني يروح واللي يروح اللي يموت اللي يموت اللي يموت خويا المات والمات بعداله بعداله. يا حازم بس اللي يروح شو نحط بداله. يا ابويا انا اللي يروح شي يحط بداله. يا ابويا بداله بداله. يا ابويا بعد ساعة الزمن كل من يطش لها يا شباب، ويردون الاولاد والاخوان للدار، خصوصا بنيات الحازم وولد الصغير عباس، يطبون الغرفة ابوهم. بويا شو يقول ولا الحازم؟ بويا طبيت فزيت يا حازم، بويا فزيت من نوم وجيتك، وعلى فراشك يا ابو عبيس ما لقيتك. اظلم صار يوم العفت بيتك، تفارقني بغفل ما حس بيتك. بويا يا ابويا يا مان بالزينة دوم انشع صيتك، تفارقني بغفل ما حس بيتك. يا ابن امي يا حزام ظهري يا انا ما حس بيتك. انا لله وانا اليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عظم الله أجوركم أخواني أحبابي سادتي مشايخي بمن فقدتم. رحمة الله تعالى عليه، المرحوم الشاب حازم أبو عباس الفنوني رحمة الله تعالى عليه. أقرأ مولانا بعض الصور القصر من القرآن الكريم، والشباب على هاي قعدتكم وش قد ما تحبون الحازم، صوتك وياي واقرأ وياي، وحق الشباب على الشباب، وحازم شباب وبحاجة إلى هذه الصور، وبحاجة إلى الدعاء وإلى الصدقات وإلى جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا. وين الصوت شباب؟ أجر وثواب. الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. سبحان الله والحمد. أحسنتم. هم ماكو صوت. ميزان أعمالكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان الله والحمد. هنيئا لمن شارك. الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله والحمد. أحسنتم. نقرأ سورة الإخلاص 3 مرات بصوت واحد. بارك الله فيكم. أجر وثواب أن بين ما بين الله هذه الختمة بل وهذه الصدقة وهذه التحفة النازلة من دار الدنيا إلى دار الآخرة، نويتها بين ما بين الأموات والأمواتكم والكل الشهداء السعداء. جزاكم الله خير. فلا تحرم أمواتك من هذه النعمة ومن هذه الصدقة ومن هذه التحفة، نعم، الصاعدة من دار الدنيا إلى دار الآخرة. فلا تحرم أمواتك أرجوك. صوتك ويانا وانت قاعد بمشينك وشارك ويانا. الشباب اللي قدامي ايش قد ما تحب الحازم، صوتك ويانا يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا اخوتي. قل هو الله احد الله الصمد. لم يلد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. للمرة الأخيرة وبأرفع أصواتكم شباب يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.